هذو قال لك كان واحد السيد هو وصاحبه، ايا قال لك راحوا للخارج، قال لك كي راحوا لفرنسا للخارج هو وصاحبه، واش الاخر واحد يسموه قدور وواحد يسموه بن عوده. قدور وبن عوده. ايه قدور وبن عوده. صابوا هذيك اللي في سوق الفلاح ولا في الشركة ولا مش عارف كي شغل ولا في la gare، كي شغل تدخل هكا والدور الدور دايرة كالبيبان، تدخل من والدور وتخرجك في الجهة اللي ملهيه. صاي. تدخل من وتخرج في الجهة اللي ملهيه. راك تعرفها ماشي كيسموها، تجي في الشركات، تجي في سوق الفلاح، تجي في ايا دخل واحد الشيباني، دخل من خرج ملهيه، خرج جان صغير ملهيه. او دخل الشيباني تخرج جان صغير، عاود دخلت عجوزه خرجت طفله صغيرة ملهيه. او قال له ابن عوده خرجت طفله صغيرة ملهيه، دخلت عجوزه الله يخرج طفله صغيرة ملهيه. قال له انا ندخل قدور، هذا ابن عوده يقول قدور. قال له انا ندخل، قال له انا ندخل قدور. بن عوده كي دخل خرج من كي دخل من خرج caniche ملهيه. قال له بن عوده ورجع كيما كنت انا، شنو نقول لمالك؟ كارثة. قال لك واحد السيد قال لك مرته ضربت سمانه، ضربت سمانه عند مالها. ايا قال لك كي جات لدارها ضربت واحد 4 ايام، راجلها سقساها قال نعاود نرجعك لمالك تريحي ايامات. قالت له ماذا بيا؟ قال لها يا صح، ولا تخمل في القش، تخمل في البطاطا والطوماطيس باش تديلو naviguer باش تديلو ماليها. ايوا كي naviguات كلش وجاو رايحين في الطريق، عيطت لامه في التليفون، قال لها ودي امها راهي تعيط لي الدار تاعها، راهي ندهموا الدار، شوف ما الشيء باغي ونروحوا. قالت له حوجي انا، قالت له هدمت خيمتي، هدمت خيمتي، هدمت خيمتي بعد راك القش اللي يدخل تدي امه مع امها ما هدمت خيمتها، ومع امه كي تدخل لازم تخلي هذيك البطاطا والقهوة. قلت له حوجي هدمت خيمتي. قال لك واحد قال لك واحد البوليس، واحد البوليس قال لك قاعد في ال barrage، قال لك يفوت عليه واحد بالطوموبيل fumée كاع شتا كاين. قال له زير زير زير، بوليس من تاع بكري، من تاع بكري مسكين. قال له زير زير، قال له اعطيني كواغط، عطاه كواغط. قال له وثائق السيارة، قال له هاك. قال له شوف اخويا، قال له زداج راك دايرو ال fumé معليش نموت عليك. قال له الطوا راك حلو بعد تروح، قال له فوت عليك يا ممنوع، قال له بصح نفوت عليك. قال له بصح باه تبدل لي ال volant كانت à gauche رجع لي à droite، لي والله ما قريح لي. هو الطوموبيل من تاع الانجليزي اللي فيها ال volant، هو ما يعرفهاش. ايوا ما يعرفهاش. قال له بصح باه ترجع لي ال volant كانت à gauche وترجع لي à droite والله ما كرهي لي. قال له الا زوقت لك ال procès. هذو تاع بكري مساكين يا الله العظيم. هذه يا خويا بديه، والله يحفظ كاع الجزائر. امين ان شاء الله. كيما نقولوا الله يحفظ كاع الجزائر. قال لك واحد الطفلة فانكينيه مسكينه، قال لك خرج لها واحد السيد من الغابة بالموس بايكريسيا، دك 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 تبدل الموس بايكريسيا ولا تعيط هاي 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 هاي، جاو جماعة عليها يجروا. قال لها امك ما قالت لهم خلوه خلوه، قالت لهم غدوه انا راح نشتكي به. خليه يجري غدوه البوليسيه. ايه جاو جماعة بيسلكوها ولا تضبح، هاي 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 لحقوا لها، قال لهم امك امك ان شاء الله. قلت لهم خلوه خلوه غدوه انا راح نشتكي به. مسكينه هيا كبيرة.